السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ بخير مزيانين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جينا نطيبوا طاجين ديال اللحيمات بالخضره، ان شاء الله يعجبكم يا ربي وتجربوه وتردوا عليا. المهم العطريه جديتها هنايا، خلطتها بشوية الماء ودرت على دوك اللحيمات حتى يتقلاو واحد شوية، يتشحروا مزيان، عاد كنبداو كنزيدو عليهم الخضره. المهم البنات، هذا الطاجين كنا كنديرو ليلة السبت، حنا في البلاد ديالنا كيكون عندنا السبت السوق الاسبوعي، وكنديروا ليلة السبت. نهار السبت خواتاتي كنا كنتجمعوا كاملين، العائلة ديالي كاملة كيتجمعوا، كنتعشاو مجموعين. ايوا ديك العادة كانت دائما كنا كنديروها. يلا تبعوا معايا وشوفوا الطاجين وردوا عليا كيفاش جاكم. كيجي بنين والله الا كيجي بنين، نتمنى تجربوه وردوا عليا البنات. شكرا بزاف، وما تنسونيش من لايك ومن اشتراك ومن شي تعليق مزيان، ودعموني مزيان البنات، الله يرحم والديكم، وشكرا بزاف. البنات ها هو الطاجين ديالنا كملناه، استفنا فيه شوية ديال الخيزو، بطاطا وجلبانه ومطيشه، وكنزيدو عليه واحد شوية ديال الربيع من الفوق. ايوا تبارك الله هو وجد دغيا كيوجد وما كيتعطلش، واخا اللحيمات دغيا كيطيبوا. وبالصحه والراحة البنات، نتمنى تجربوه. وكما قلت لكم قبيلة ما تبخلوش عليا البنات بالتعاليق ديالكم والمتابعة ديالي واشتراك وشي لايك وفيما كاين شي حاجة نتشاركوها مع بعضياتنا. وكنزيدو ديك العطريه اللي بقات لينا عاود كنزيدوها من الفوق ديال الطاجين. بصحة وراحة البنات، وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف. يلا لا يخطيكم، ما تنساوش ديروا لي abonner وتعليق مزيون ولايك. شكرا البنات، والله يرحم الوالدين والديكم، الله يرحم اميماتكم اللي ماتت ليها، والله يطول في عمر اللي عنده ميمته ويخليها ليه يا ربي. شكرا بزاف. يلا الى الملتقى ان شاء الله مع وصفه جديدة وان شاء الله. يلا سلامه البنات، ما تنسونيش البنات من لايك، ما تنسونيش اشتراك. شكرا بزاف، تبارك الله عليكم.